هذا كان درسنا لهذا اليوم. تعلمنا به الاستغناء التام أو شبه التام عن برامج مايكروسوفت أوفيس المستخدمة بشكل كثير، أو بالصورة الأدق برامج الوورد والأكسل والأكسس والباوربوينت، بالإضافة إلى برامج الرسم وبرنامج المعادلات. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا كنتم تعانون من مشكلة غلاء مفاتيح مايكروسوفت أوفيس، وعلما بأنه أغلبنا يحتاجها للاستخدام اليومي سواء كان طالب أو موظف أو حتى كاتب، فإذا كنتم تعانون من هذه المشكلة فاعلموا بأنه احنا كلنا نعاني من هذه المشكلة وليس أنتم وحدكم. وإذا كنتم تعانون من هذه المشكلة فاليوم هذا الدرس إن شاء الله راح نحل هذه المشكلة بواسطة التوجه إلى البرامج الاحتياطية المجانية والتي تسمى بالأوبن سورس. مقدمة نعرف بأن احنا برامج الأوفيس لا استغناء عنها، سواء برنامج الوورد أو الباوربوينت أو الأكسل أو أكسس إلى آخره من البرامج الأخرى، ولكن سوف نطرح اليوم برنامج بديل يقوم باستبدال أغلب أو أكثر البرامج المستخدمة في تطبيقات مايكروسوفت أوفيس. وهذا البرنامج هو عبارة عن برنامج مجاني وأوبن سورس، والبرنامج يسمى بليبرا أوفيس. هذا البرنامج هو الآن حاليا أشهر برنامج أوبن سورس في هذا المجال، وهو حقيقة مستوحى أو مستخرج من الأوبن أوفيس. يعني يمتاز هذا البرنامج بسهولته وجمالية الانترفيس مالته. حتى ما نطيل الدرس نبدأ مباشرة بعملية الداونلود. هذا هو الموقع الرسمي، راح أتركه إن شاء الله تعالى في الوصف تحت الفيديو. نبدأ بعملية التنصيب. مثل ما نشوف هذه هي الإصدارات المتوفرة حاليا. هذا هو إصدار 7.1.8 وهذا هو الإصدار الأخير 7.2.4. طبعا احنا حننزل دائما الإصدار الأخير. واللطيف في هذا الموضوع بأنه بدأت عملية التنزيل. هذا البرنامج يعمل على مايكروسوفت ويندوز، ويعمل على أبل، ويعمل أيضا على لينكس. قد نحتاج هذا لاحقا. شوف مننا مثل ما قلنا هذه البرامج هي عبارة عن برامج مجانية، ومثل ما أشوفكم الآن يعني يوجد فريق كبير يدعم هذه البرامج، هذا البرنامج بالتحديد، من مسألة التحديث وإيجاد المشاكل. اللي ممكن يسوي يتبرع لهم بمبلغ معين هو حر يعني بهذا الشيء، يحدد المبلغ اللي يريده ويتبرع لهم من هذا. من أدخل على About Us يعني مثل ما نشوف هذا الفريق. LibreOffice's developers work full-time on the software, but the experience was actually very much empowering. I wanted to go for the next one, which I did. To get new contributors familiar with وهذه هو فريق كامل مهيئ للدعم وللتحديث، وأيضا حتى إذا تنزل جوا ممكن أن نتراسلهم. الآن كملت عملية التحميل. نفتح البرنامج. أضغط مرتين وأنتظر. تبدأ عملية التنصيب. أقول له هذه معناها القادم أو next بالإنجليزي. تقدر هنا اختار الستاندرد. ممكن أن تعمل يعني اختصار على سطح المكتب، وتبدأ عملية التنصيب. هذا هو عبارة عن باكج كامل يحتوي برامج عديدة تستبدل المايكروسوفت أوفيس. فمثلا راح نستبدل برنامج الوورد، ونستبدل برنامج الأكسل والباوربوينت، ونستبدل أيضا الأكسس. كل هذا موجودة في هذا الباكيت. ننتظر عملية التحميل. الآن انتهت عملية التنصيب. نستمر، نقول انهاء. بعد أن انتهت عملية التنصيب راح نشوف أيقون على سطح المكتب باسم ليبر أوفيس. أضغط عليها مرتين ونبدأ نشغل البرنامج. هذه هي واجهة البرنامج مثل ما نشوف. راح تطلع لك هذه الخيارات.
من هنا تحدد اللي انت تريده شنو. فعذرا بانه هاي اختارنا احنا اللغة الهولندية، ولكن احنا ممكن ايضا نختار اي لغة نحتاجها او حتى اللغة العربية. هشوفكم شلون. ارجع للموقع نفسه، هذا الموقع مثل ما شفنا قبل شوية. اذا اشوف لي فوق يوجد عدة لغات، ما راح القى العربية هنا، فاضغط على مور، ومن مور راح اشوف خيار اللغة العربية هنا، اضغط على هذا الرابط او اللينك، ومثل ما نشوف يعني راح يتعرف كل شيء، وايضا حتى الشروحات. ومثل ما تشوفون يوجد دعم كامل للغة العربية. من هنا اذا نزلت سويت يعني داونلود راح تنزل باللغة العربية. احنا اللي راح نسوي شنو، بس راح نتعرف على الواجهات بشكل سريع، ولكن يعني حتى نفهم مسألة واحدة. هو هذا البرنامج بديل عن اغلب البرامج المستخدمة داخل مايكروسوفت اوفيس. تمام. فمثلا عندنا الوورد، هذا بديل الوورد، تمام، اسمه محرر النصوص. وعندنا الاكسل هذا بديله. وبرنامج الباوربوينت هذا بديله، بسميه برزنتيشن. وهذا برنامج للرسم، وهذا برنامج لصناعة المعادلات من اسمه، يعني المعادلات الرياضية وكذا. وهذا بديل الاكسس. راح نتعرف على الواجهات بشكل سريع، ولكم يعني اعزائي المتابعين بعد ذلك ممكن ان تستكشفوها انتم يعني على راحتكم. نفتح برنامج بديل الوورد اللي هو محرر النصوص. مثل ما تشوفون واجهة سهلة وسلسة، وبها اغلب الخصائص اللي موجودة في برنامج الوورد. الطباعة نشوف اذا يدعم اللغة العربية. السلام عليكم. دعم موجود. نشوف الخطوط مثلا، راح نتعرف بشكل سريع. يعني الخطوط هي طبعا موجودة داخل النظام، احنا ما لها علاقة فتغيرت النصوص. وهذه هي الواجهات، يعني تشبه لحد كبير واجهات مايكروسوفت وورد. ممكن نفتح الوورد ونقارن شوية، ونفتح هذا بجانبه بغض النظر عن اللون. مثل ما نشوف يعني إذا تقارنون الوظائف اللي يقوم بها يعني مقارنة، فشي جدا رائع. ولا ننسى بأنه هذا الشيء مجاني. تمام. فهذا برنامج كتابة النصوص. البرنامج الثاني هو برنامج الأكسل للحسابات. ومثل ما نشوف أيضا بأغلب الوظائف اللي يقوم بها أكسل ممكن تتعرفون به، يعني تستكشفوه على كيفكم. وهاي من هنا الخلايا، من هنا نضيف صفحات أخرى، منها أيضا تكتب المعادلات إلى آخره. وهذا أيضا البرنامج اللي بديل الباوربوينت. مثل ما نشوف أول ما شغلته يعني اقترح علي بعض الواجهات أو الخلفيات حسب يعني البرزنتيشن اللي أنت تريد تسويه. مثل ما نشوف يعني في شيء جاهز. أيضا ممكن تقدر تكتب عليه وتغير وتستعرض به، أو بديل الباوربوينت. تمام. يعني شيء رائع. هم يحاولون بشكل كبير بأنه يقلدون الأوفيس حتى يعني يبقى البرنامج مو غريب على المستخدم. أبدأ بقى أدي برنامج الرسم. هذا برنامج أيضا ممكن ترسم به أشكال وهاي إلى آخره. يعني ممكن أيضا تستكشفوا على راحتكم. هاي سمايل هدية مني لكم. تمام. هذا برنامج للرسم أيضا بخيارات عديدة. ويوجد أيضا برنامج لكتابة المعادلات اللي يعني بصراحة ما أعرف له، يعني ما بحثت عنه حتى أكون صريح، ولكن ممكن يستفادون منه الأساتذة المدرسين أو يعني الناس اللي عندهم خبرة به لصناعة المعادلات أو حل المعادلات. بالإضافة إلى برنامج الأكسس، هنا أنا مسميه داتابيس. ممكن هنا أول ما فتحته يسألك إذا تريد تسوي داتابيس جديد أو عندك أنت داتابيس وإلى آخره. اللي يشتغلون على الأكسس أكيد يعرفوا، ما راح أتعمق به حتى نستغل الوقت.
يعني هنا نقول له أنا ما عندي، فنختار مكان، نقول له نختار مكان فقط حتى نستعرض لا أكثر ولا أقل. هو سوى لي قاعدة بيانات بشكل سريع وإلى آخره. تختار التبعية وتبدأ تشتغل. فهذا هو الحل البديل عن مايكروسوفت أوفيس. البرامج اللي مستخدمة بدنا نشوف هذه أشهر 4 5 6 أشهر 6 برامج داخل مايكروسوفت أكسس. طبعا السؤال هنا اللي راح نطرحه أو اللي راح ينطرح حقيقة، هل يعني احنا حنقدر نستغني عن أوفيس؟ نعم، إذا استخدمنا هذه البرامج حنقدر نستغني عن أوفيس. تبقى مسألة مثلا الوان درايف، المسألة الحلوة بأوفيس لأنه من كملت على وثيقة راح تخزنها على الوان درايف. هنا أيضا تقدر تخزنها أنت على الوان درايف مالتك وحيكون وياك بكل مكان. الوان درايف هو عبارة عن ديسك موجود بالكلاود بالسحابة. ممكن يعني أنت أينما تذهب إذا عندك حساب مع مايكروسوفت راح تلقى الوثائق مالتك موجودة. هنا أيضا تقدر تخزن على الجوجل درايف، وأيضا تقدر تخزن على الوان درايف إلى آخره. ما عندهم حاليا كلاود بحيث أنت إذا سويت حساب راح تفتح من أي مكان. ممكن يكون هذا الشيء للمستقبل، ولا ننسى بأنه هذا الشيء هو عبارة عن شيء مجاني والناس القائمين عليه يعني يقدمون الدعم أيضا، وهناك أيضا بعض الإضافات وإلى آخره. فهذا هو بديل للأوفيس، فما يحتاج تشتري الأوفيس بفلوس، تنصبه بشكل بلاش. برنامج يعني يقوم بكل الوظائف اللي تحتاجها بالشكل اليومي أو لأهل المكاتب وغيره من الطلاب. هذا كان درسنا اليوم بشكل سريع. أتمنى أن تتعمقون شوية بهذا البرنامج يعني، وإذا يوجد أي ملاحظات ممكن تتواصلون أيضا معاهم عن طريق هذه الصفحة. ومثل ما تشوفون هو يعني داعمين هم أيضا للغة العربية. هذا كان درسنا لهذا اليوم. تعلمنا به الاستغناء التام أو شبه التام عن برامج مايكروسوفت أوفيس المستخدمة بشكل كثير، أو بالصورة الأدق برامج الوورد والأكسل والأكسس والباوربوينت، بالإضافة إلى برامج الرسم وبرنامج المعادلات. الاستغناء عنها بشكل مجاني وبشكل مدعوم وبشكل احترافي. أتمنى أن تكونوا استفدتوا، وتقبلوا تحياتي، وإلى لقاء في درس قادم إن شاء الله، والسلام عليكم.